لكم ناس من 2011 وما بعدها، شرفوا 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 المفاجأة من 2011 وما بعدها، هدول الشباب ولاد حمص ورجال حمص ورجال حواير حمص ما فيكم عملتوا معهم شيء ولا قدرتوا تدخلوها وتدخلوا متر، تدخلوا متر من الأماكن كانوا موجودين فيها هدول الرجال. هدول الرجال موجودين وموجودين مع الجيش وأمورهم الحمد لله وإن شاء الله تمام. مرحبا عم، كيفك؟ شو الوضع؟ أحلى شيء، أحلى وضع. شو؟ قال بدهم يفوتوا عليكم وكذا. احنا ناطرينه. هاي أنا هو. ايه هاي أنا هو. ها طلع ايدي. ايد وحدة. الله يحميك. أنا بيد وحدي، مو هن جاي لحمص؟ 100 أهلا وسهلا فيهم. أهلا وسهلا. أنا بيد وحدي ناطره لحال، هاي الشباب كلها موجودة، كلها جاهزة، ونحن بنتمنى يجوا، للصراحة عن جد نحن بنتمنى يجوا لأنه ناطرينه. مو هن بيقول بدي فوت على حمص؟ نحن جاهزين. هلا أنت بيد وحدة وهيك عم تحكي، لو بيدتين شو كان صار؟ أنا لو بيدتين؟ لو بيدتين كان كنت أنا أجيت. أنا بدي. كنت رحت عندهم لو بيدتين. تماما. مشان ما يقولوا لك إنه والله هي فبركة ليك، ها هاي إيد اصطناعية. الله يحميك. إيد اصطناعية. الله يحميك. وعين اصطناعية. وهي سلاحي وأنا موجود. ما لنا هربانين. شو يا شباب؟ شو شو حكي؟ الشباب كلنا موجودين. نحن ناطرينهم، كنا لا لا لا، ما حيوصلوا لعندكم لانه نحن مع الجيش. نحن كنا ناطرينهم بالاول. نحن مع الجيش، نحن بظهر الجيش. اذا ما جيتوا نحن جايين، اذا ما جيتوا نحن جايين. تمام. هن ما راح يقدروا يجوا، انتم بدكم تروحوا. نحن بنروح لعندهم باذن الله، وهدول عالم يعني هن ما حيقدروا يجوا، هن ما راح يعرفوا الطريق، راح يضيعوا الطريق. نحن بنروح، نحن بنروح، نحن مع الجيش ونحن بظهر الجيش، وشو فينا نقدم نحن جاهزين. ارواحنا ودمنا كلياتنا فدا القائد الخالد بشار حافظ سليمان الاسد. خلينا اياك، تفضل. شو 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 هالمزويه؟ مزويه والله. مقدمه مقدمه. شو الوضع؟ بردان؟ انتم بحاجة اكثر. شو الوضع؟ والله على الاول معلم، واحلى رواق، قاعدين بحمص واحلى رواق وما في شيء الحمد لله رب العالمين. واذا زلم يجوا، الزلمة فيهم يقرب. ونحن مع الجيش. ونحن مع الجيش. حبيبي الجيش والله انا فعصم جرياتنا فعس. انتم بظهر الجيش هلا. أكيد. والله بظهر الجيش. والشباب الجيش اكيد ما حخلوهم يوصلوا، فانتم هلا يعني عندكم اذا هي انتم بتروحوا. نحن والله شو والله بدنا نشوف علي، علي شو يعني؟ شو علي؟ بدنا نخبر كل اهل سوريا انه حمص عصية على الارهاب مثل ما كانت من 14 سنة، ونحن بظهر الجيش والحواير كلها امنه، واذا الله راد يومين ثلاثة وبتسمعوا احلى. مو بس الحواير، حمص كلها امنه، كلها امنه اذا الله راد. هي حواير حمص مثل ما عم تشوفوا حبايبي وحبايب قلبي، هدول عينه صغيرة، هنن شباب كبار بس هنن عينه صغيرة من اللي ناطر.